تقول اجاني وقال نرجع، قلت له باحلامك. الله. من راسك كرهتك بعد لجدامك. وذا بالمحكمة يطلبون شاهد بيك، انا اول واحد يوقع على اعدامك. قلت الرب ديما وياي اذا بي خير، ولان ما بيك خير وياي ما دامك. انت الغيرتني وايلك ممنون، واحد ثاني هذا الهسه قدامك، وبعد منك تبت هايضني والتوبة. انا معاشر بشر ما تنعد عيوبه. الله الله. انا استاهل بشر لو غبت عنه بيوم، كون القى وراي الدنيا مقلوبة. البشر لما تحب لدري تدور قلوب، بس انت اللي تحب تدور جيوبه. ومو بس انت لاوي كلها محسوبة. اللي يحضني بسلامة يخونني كم دوب، بعد اللي يشوفني خيعدل اسلوبه. رجعت اتلفت شلون اللي يشوف شيوخ طلعوا منها لصاحبته مخطوبة. الله. بعد منك تبت. الله. هاي ابن والتوبة.